هلا دكتور خالد شخير. السلام عليكم. هلا والله. جزاك الله بالخير اخوي جعفر. انا اسمع اسمك واول مره اسمع صوتك. طول عمرك، امسي عليك وعلى ضيوفك الكرام، على المشاهدين الكرام. حياك الله. مساء الخير. في البدايه صراحه احب اشيد بقناه العداله. الله يسلمك. في ظل كثره الاعلام الفاسد الموجه صراحه كلمه يجب ان تقال ان قناه العداله قاعد تعرض الراي والراي الاخر. فشكر صراحه لك حضرتك جعفر وللاخوان معاك، وشكر كذلك للاستاذ طارق حسين الدوسري على برنامج المتميز. انا حقيقه ودي اتكلم في كذا نقطه اذا سمحتوا لي، لان انا المفروض اني انا يعني محاضر اليوم في ندوه الطاحون، لكن لكثره الضيوف ما سنحت لنا الفرصه ان نتكلم. دكتور يقال ان انا بستفسر منك من شغله. ان البيان تضمن اقاله وزير الداخليه والاعلام. نعم. اقاله وزير الاعلام. نعم. اعتذار حكومي عما طرح. نعم. اغلاق قنوات الفتنه. لا وحق تحدي يعني تم تحديد. هل كان هناك شيء مثلا خاص بسمو رئيس مجلس الوزراء في البيان؟ لا هو انه يعني يجب على رئيس الوزراء اقاله وزير الاعلام وزير الداخليه. جميل. تفضل دكتور. نعم. انا في البدايه يعني انا بتكلم عن نقطه الوحده الوطنيه. احنا للاسف في الكويت الكل يتصدق في الوحده الوطنيه، متى يتكلم ومتى يطلع متى يصارخ اذا مست الفئه اللي هو ينتمي لها. يعني شفنا الفترات السابقه كانت هناك فئات تضرب في المجتمع الكويتي، لكن اذا انا ما عندي هالجانب مو مطلوب اني اتدخل. هذا صراحه ما هو مفهوم الوحده الوطنيه، مفهوم الوحده الوطنيه ان يقوم الشخص ويدافع عن اي فئه من فئات المجتمع الكويتي. انا كنت اتمنى يعني من النواب عليهم علامه استفهام ان يتكلمون يعني على راس رئيس مجلس الامه قاسم الخاص، كذلك الصرعاوي على الراشد، مجموعه كبيره هذول نعزهم ونقدرهم، لكن نبي منهم تصريح، نبي منهم موقف. انا رسالتي والحديث في الفضائيات احنا ما نبي نتكلم عن الجاهل، لان هذا نرفع انفسنا عنه، احنا بنتكلم عن اللازم. لازم في كتاب النهار الساقط موجه لضرب ابناء القبائل. اليوم يعني راح نوجه له 3 رسائل، اللي هو الشخص هذا اللي جاب الجاهل. الرساله الاولى توجهت له بالحضور عند المسلم والليله عند الطحر. الرساله الثانيه اذا انت تبي تجازي ابناء القبائل لانهم قدموا استجوابات، لان ابناء القبائل صارت انتقاداتهم معارضه، الرساله الثانيه راح نرد عليك ونقول لك في الانتخابات القادمه اذا ابناء القبائل وصلوا 10 معارضه، الانتخابات القادمه راح يوصلون 20 معارضه. نعم. الامر يعني في نفس النقطه هذه انا فرحان جدا لان ابناء القبائل استوعبوا العمل السياسي. اليوم ما في قبلي لا يعرف، طبعا لما اتكلم عن قبلي ما اتكلم عن قبلي ضد الدوله، احنا ترى جزء من الدوله، لا حد يطلعنا يقول القبائل والدوله وكذا. ما في قبلي ما يعلم ان هذا اللي قاعد يصير ما هو من تخطيط الحضر ولا هو من تخطيط الشيعه. احنا ما عندنا مشكله مع هذا الجهاز، قاعد نتعايش مع هذا الجهاز من عشرات السنين. المشكله بهذا الشخص اللي قاعد يحاول يثير الفتنه بين ابناء القبائل والحضر والشيعه. امر اخر انا اطرحه على وزير الاعلام ووزير الداخليه. وزير الاعلام احنا نتكلم عن الحكومه، لما يقولون الناس ينتقدون الحكومه وينتقدون، انا بس بعرف مو تصريحين لوزير الاعلام وتصريح وزير الداخليه، واقول بكل صراحه لكل اهل الكويت هل هؤلاء يستحقون ان يكونوا وزراء في الحكومه الكويتيه؟ وزير الاعلام يطلع يقول صراحه في البدايه مع بدايه الضجه لا سلطه لنا على قناه الصوت، وبعدين وقفها. وزير الداخليه في وقت الشحن القدري ضد هذا الجاهل وطروحاته يطلع، طبعا هو شو يقول؟ عنده مستشارين، ترى وزير الداخليه عنده مستشارين يعني على قدر عالي من الكفاءه. قالوا له طال عمرك صرح. اليوم الثاني يقول انصح المواطنين بعدم التعرض للاجسام الغريبه في البر، على قلنا ما له شغل في الموضوع. فينطبق عليهم اللي يقول عنيا هذا يشاور يحسب ان ذاك فلسه عنيا تبي في زينها راي عنيا. وموهقين ذولي اثنين انا طرحت هالمثالين، هل يستحقون ان يكونون وزراء في الحكومه الكويتيه؟ سؤالك ما شاء الله. الامر الاخر اللي ودي اتكلم عنه، طرح البعض يمكن ضيف عندكم ضيف كريم طرح عندكم، هذا يعني صراحه تشكرون عليه انكم تطرحون الراي والراي الاخر. نعم. الاستاذ خالد الشطي طرح في حلقه قبل 4 أيام و5 أيام عندكم، كذلك الجاهل تطرق لها، وكذلك بعض الجهال الاخرين. ترى ما عندنا جاهل واحد في الكويت، عندنا بلبل في الوطن، وعندنا مجموعه كبيره على نفس خط الجاهل. بلبل معروف بلبل الوطن. لا هو اكمل بس الورق
يحاولون يضربون قبيلة مطير في ولائها للكويت. يقدرون؟ ايه لا انا قاعد اقول انا بس اوضح، هو قاعد يقول قاعد يبين انا قاعد ارد عليه. هم دكتور خالد اليوم يقدرون؟ مبارك النوت ابو انور مبارك النوت نعم كنت تعرفه رحمه الله عليه، كان من اشد المعارضه وكان من مؤسسين دول الاثنين. والله يرحمه. هذا مبارك كان رئيس جمعيه الراديو والعميريه، مدير جمعيه العرضيه ايام الغزو، مدير جمعيه العرضيه. قالوا له نزل صورة الشيخ جابر الاحمد الله يرحمه العراقيين قدام الكويتيين، قال والله ما نزلها. هذه وقتلوه طبعا. هذه الحادثه روت الى الشيخ سعد في الطائف وبكى. ليش؟ لان الكويت وعرف ان مبارك النوت يعارض الى حد معين، ما نرضى على الاسره. اليوم لا يتم طرح ان ابناء القبائل ضد الاسره، وتحديدا ان هناك مواجهه، ولما يذكرون وقعه الجهره ويحاولون يدخلون من هذا الباب لضرب الانطير. انا دائما يعني استغرب في طرح حادث الجهره، انه ما عندنا مشكله ترى نتكلم بكل وضوح. في وقعه الجهره حتى كل سباب صارت مع الخبلان مثل الطلافه. انا اشهد. في وقعه الجهره حتى كل سباب صارت الخبلان مع الخبلان مثل الطلافه. اقروا حمود البدر وش قال يا شباب. انا طبعا اوجه للشباب اللي يتكلمون عن الكلام هذا. اقروا حمود البدر معروف هو شاعر الكويت. نعم. مو شاعر مطيري، شاعر الكويت. نعم. اقروا حمود البدر وش قال يا شباب. رجل المعرفه والوفاء والحزابه تتقال للمطران وقفات الصعاب، وفعل على وضح النقاء ينحى سابه 70 زيحان شباب وشياب طاحوا قدام قصر الحمر في ترابه. يقرا لي هذا الجاهل وغيره يتكلم. نعم انا ما اقبل من اي شخص وانا اتكلم اوجه الاعلام اوجه كل الاخوان الناشطين او لهم قرار في هذا الاتجاه ان لا نسكت. اليوم لا تقعد تتكلم تضرب مطير وتشكك ولا مطير، لا، نحن جزء من هذا الوطن. ولانا لهذه الارض والمواقف اثبتت ولا عندنا مشكله، بالعكس يمكن اكثر ما نحب الافرح لنا. ترى ابناء القبائل عموما مو بس مطير، ترى ما عندنا مشكله مع ابناء الافرح. ترى شيباننا الله يطول العمر الموجود منهم يرحم ميتهم، ترى حتى ما يشجعونا، احنا عندنا قيم عندنا عادات. اكيد ما نقدر نتطاول على كبير السن على الشيخ، عندنا ادب. لكن لما زاد الشيء عن حده ترى جعفر انت يمكن الاخوان والمشاهدين ترى ما عمرنا ما نطلع في مظاهره. اكيد. حتى دواوينهم قاعده في الدواوين يقولون الله يسامحهم. جروا عليهم بالفرعيات قالوا الله يسامحهم. نعم. في كل شيء ضيقوا ما طلعوا. اليوم ترى مؤشر خطير يجب ان يصل الى صاحب القرار. نعم. خروج ابناء القبائل اليوم في ندوات حاسده هذه رساله. احنا اليوم ترى ما طلعنا من عبث، ما طلعنا من فراغ، طلعنا لان تم ضغطنا. مو احنا ما احنا زعلانين على الجاهل هذا، احنا زعلانين على سكوت الحكومه، احنا زعلانين على سكوت. مشكور دكتور خالد. انا عندي شغلات كثيره يعني بينكم. انا بس يعني اليوم نلاحظ في الكويت ان الكل يعتقد